على مساحة 65 هكتارا يتربع السد المائي تيفش ذو الأهمية الإيكولوجية بالمنطقة، والذي يعد قبلة أصناف عديدة من الطيور المهاجرة والمقيمة، وله أهمية بالغة خاصة من ناحية استقطاب الطيور المائية، ويلعب دور في النشاطات الفلاحية بالمنطقة، ويتميز بمياه عذبة وتنوع بيولوجي، خاصة فيما يخص الطيور المائية وبعض الأسماك. ما يفوق 20 نوعا من الطيور يحط هنا، منها التي تتخذ المنطقة الرطبة محطة استراحة قبل مواصلة هجرتها نحو أوساط وجنوب إفريقيا، ومنها ما تبقى للتعشيش والتكاثر ثم تعاود الهجرة إلى مواطنها. تم في السنة الماضية إحصاء حوالي 2049 طائر، نذكر بعضها: البطة ذات العنق الأخضر، كانار كولفير، لغوش أبيض صغير، لغوش أبيض كبير، طائر النحام الوردي. المنظار المزدوج أحد أهم الوسائل التي تعتمد عليها إدارة الغابات لإحصاء أعداد الطيور بدقة، وكذلك التلسكوب. والهدف من استعمال هذه الوسائل هو إحصاء الطيور وكذلك مراقبة طرق تكاثرها، وكذلك حركة الهجرة الخاصة بهذه الطيور. فيما تبقى المنطقة الرطبة بتيفاش قبلة سياحية مميزة، لزام على زوارها المحافظة عليها من التلوث لما له من آثار سلبية على النظام البيئي ونقاوة المياه.